من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. ويجي برين شما أوحيت مجلك خيندي إلى الحواريين كتا شندون قلشين تدون كونوا. الحواريين شندون قلشين تدون كونوا. الله فارس صلى الله عليه وسلم أتى لكل نبي حواري وحواري جبير بن العوام. أتى النبي مسوغاي شندون قلشين تدون كي دعنا. إذا إشندون قلشين تدون كونوا لجبير بن العوام. جبير بن العوام الله فارم باير مناني الله فارم باير مني جبير بن العوام صفية بنت عبد المطلب عبد الله بن عبد المطلب صفية يار مني جبير بن العوام. donc Allah فارم جاني بني مسوغاي شندون قلشين تدون كي دعنا. إذا إشندون قلشين تدون كونوا جبير بن العوام. نعم. بلانشما كما نقول كلام تنتي بلانشما أو حيث بخيندي إلى الحواريين كتا حواري كنا شندون خاشين تدين كونون والنصارى نيجوا والنصارى أن يخيندي كنني إذا آمنوا بي كنتم ولي تنتي الله وبرسولي كنتم ولي تنتي فارنا يا جماعة عيسى بن مريم قالوا شندون خاشين تدين كونون كي يلا دعنا آمنا وتوندي واشهد أن نشهد يا يوكما بأننا ننتقوني مسلمون وكون دخايا يا أنكن الله دنا وكون إسلامين يا نعم. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. ويجبرن شما قال الحواريون شندون قلشين تدون كونو غتي والنصارى نغتي يا عيسى بن مريم يا عيسى مريم رمي هل يستطيع ربك أما هل تستطيع أن تسأل ربك ولا هل يستطيع ربك هل يرضى ربك كما نفياني كما يخنانتي يالان كما لا يبا أنت فسرني كما ده الله كان تقرني فوا أو هل يستطيع ربك أو يالان كما لا يبا ما أنت فسرني كلنا ده أي أفسرني يالا الله كما نياغنا با مالا يالا كما ندوغني با أفسرني كما نفياني هل يستطيع ربك يالا كما ندوغني با هل يستطيع ربك بمعنى هل تستطيع أن تسأل ربك يالا الله وانك من يغنو دنبا أن ينزل علينا مائدة أنا يغندي نيوكي ينقندي أكمايا من السماء بك كمنا قال إيسا شندون خلصين تدين كونو دنا اتقوا الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. ويجي برين شما أوحيت مجلك خيندي إلى الحواريين كتا شندون قلشين تدون كونوا. الحواريين شندون قلشين تدون كونوا. الله فارس صلى الله
وسند من نكتو مخفكا وسند من نكتو تلم تمندي نكتو تلم مخفكا تمندينا ونعلم ولا تقدي أن قد صدقتنا ننتي أنغد كيدكو أنغد تمنيا كودانغدي ona tallan jidi limanan ka kwa ona tallan jidi tongonje ya limana tampara kuma ona tallan jidi tongonje tampara ko ndangan ni ma kuma ona kuna wana nya khadi alayya midan yo ke an kanden kama min ash-shahidina sidanwa ala risalika wa nubuwatika ampara ko ndangan ni ma kuma wana nya sidano yitikema na'am قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين قال عيسى بن مريم عيسى مريم رمي اللهم يا الله اللهم أكرمني القرآن اللهم يا الله أورني يا الله اللهم أورني كنا أكرمني القرآن يا الله ربنا يا يكما أنزل علينا مائدة anna yigandi nyokke yan kandi o kamai mina samai baka kamunga jilli kamunga takulu lana idan ken yigandi nyokke yan ko kota aganyano da ngabana challe aganyano da na wajundia aganyano da na soya ayan ko kota ganari shine su ananyo da na bana challe ananyo da na wajundia ananyo da na soya yani anari khadi shine su khadi agana sage kato aga yankana khadi ona shine dalla ya ona lane manga ona kufa na takunu lana idan li awwalina aganyana salle ya bana ya usrufununda wa akhirna alushir lagalunga wa ayatan ananya taguman ci khore khadi ananya kawa fi khore khadi ninka jillan ken Allah ya warshukna ngama ngan war jaka wa anta ken Allah خير الرازقين أن الأرزقنا ننفسرنا قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين قال الله التي إنك منزلها عليكم أو أخرى منزلها أو أخرى منزلها بالتشديد والتخفيف منزلها عليكم يغاندي نيوكي ما ينكاندي كمايده فمن يكفر بعد سيردنا كافرو ايان كايم بالله منكم جل خيا فإنك الله وأعذبه كما ينغان كتنا عذابا ينغان كتي مخويا لا واجبه أحدا نكسر باني شو ينغان كتنا جلي كجي من العالم جلي كجي فوني كوا ويكي كما ينغان كتي مخويا نعم وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. يقول لي يوكي شرون لم يكن يانكا ينكبارنا يسرها كلمة نقوم قاتي شوابا من كيدا ينكا أسوي يسرها كنقوم أنت يسرها خورنا بو يرقى دي كترجندل لنا بكي يرقى دي كترجندل لنا بكي
angana agati qala ibn abi hatim angana lenka tuniga kabundi ke kundu kitrejel nay nabi la isha aga da salji mutu aga sigi na tani ku karne adi kiti tello kitino gen kamaya nan chali na tendira na agati allahumma rabbana naam ayen kitrejel del le ngayere suratul maida angana saha ke fa wala no angana ufino ko bagati qala ibn abi hatim حدثنا جعفر أنا كلن كشوني ركتله كبوندي ده كلن كبوندي يعني أقدر أقدر كمكانيا يعني أفاي أتي ووضع يده اليمنى على اليسرى فوق صدره ترين دلنا في سورة المائدة ما تنافى نعم هكذا نعم ويجي برنسما قال الله يعني أدنى فيل مادينا خوراني فيل مدارع قال الله بمن يقول الله باوا يعني القيامة القيامة قامر السنة كناني فيل مادينا يعني خوراني فيل مدارع جرنتي ما الله قاتي يسادنا يا عيسى ابن مريم أنت عيسى مريم رمي أنت قلت للناس أنت يندكو سرون دعنا ننتي سروكو دعنا اتخذوني وأمي إلهي ننتي أنكندو أما ina kasoro fili na baki foni fili ba anya da ke diga me ko so ndanga ba ya isa min duni in Allah wuriya na min duni Allah Allah wure anya da ke ko so ndanga ba ya isa dan tinan ke ndam ma nya baki kamar ni fili ya qala nabillahi shati subhanak an ke Allah kenan yani koyi ma yakunu li an tasirin ke dango an takawan ke dango ana aqula ma nga sefe ko ngo ليس لي بحقي ناقصه بكي فكين كي ساق انت ما هو كان كم شرون لك نجي من كدي ما بكي فوني في الله لا ان كنت قلت الا كان نقول ديغا مكيكو فقد علمته ان كان الله يمجاتي متوده نعم يعني فقد علمته تعلم ما في نفسي فم بمكن تنجين كي شا يمكن نكون چندو منو ان كان الله يتو ولا اعلم ما في نفسك خفون بمكن تنجا أنك الله يمكن نهنا أنت يسنتتو إنك أنت ننتي إنك أنت أصل عن القرآن نهنا إنك أنت علام الغيوب أنت إنك كم وشو ننيلك أنت تأكيد توكيد يعني ما تنيا إنك أنت أنك الله سانا سانا ngade علام الغيوب في مغنتون توانا قرنا نانكيا أنت اللام توانا خورخورة الألامة عالم توانا اللامة شربت توانا غفو مبرونا دان يقين فينا اللامة اللام الغيوب أنا نفهم ممكن توانا نعم ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد ما قلت لهم إنك مفوفكو بني سالكان كوكودانا إلا ما أمرتني به ما كنت أنقذ نعمرتي كده لكن يكون شرنا أنت نلا دي نعمرتي منها أن تفسيريا نقول أما أنت نلا نعمر كني نيجي يسدنا أو بدلا كدلا بتو نقال كنيا كو شروكو دنا نقال شرنا أو بدلا كدلا بتو ربي وربكم يعني الله كي بيجي كده خشوا كمان ننتي ربي وربكم أبانا القرآنية أنا ربانيا ربي وربكم كنت ده ربي وربكم ربي وربكم أبانا القرآن أنا ربانيا يعني الله كبيرين كده خشوا كمان أنا ربانيا بانيا أيوة كسرها كنا هنا ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا إن كان شهيدا من يعي إكمايا ما دمت فيهم بلا بنجين هنا sadan bi ci murgi kata kamunga sadan bi ci nkren kan di murgi kata kamunga ngino ko ngadrebe seda na nyani na ikamaya ka falamma drebe tawaffaitan
angadi cegendi ni kankani ni murgi kata kamunga kunta anta alayhim raqiba kunta anta raqiba anke ngalla ni tangandana ngaketa anya ni seda na ngaketa alayhim igulluku kamaya wa anta anke ngalla la kulli shay'in shahid anya ni seda na fonchu kamaya إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم نبي الله عيسى حنا نانا إن تعذبوا أنكم أنني ينن قطع فإنهم عبادك أن يكمون يو وإن تغفر لهم كلنا ينفع إما خدي وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز أنني أنا الحكيم أنني إننا ننتي عيسى أدو إبراهيم أدو محمد النبي يمبانا كو مانا جنينا يعني يمبانا جنينا يقول موسى أخذ نوح يخامبانا سندون قطرنا سندون كشفوي موسى دو نوح يمبانا عيسى دو إبراهيم يمبانا نعم إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت الغفور الرحيم نعم فإنك أنت العزيز الحكيم نعم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم نشان تمونتنا يا كنن الله تي قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم la kiyamam ko tanya ko ta kede tungun tunga fona fanya yani yisa tungun bange na kiyamam ko tanya ya na kenya re bawo bire da gantino ko keta igara fofo de bari keta yisa ken ta ken kala idda barta falle ken lati qala allah hada yawm yanfa sadiqina sidquhum lahum jannatun aljanna tungun to kudana aljanna kebe tajri min tahtiha al-anhar qulunga wurnu aljanna ke wuriya خالدين دومانونيا فيها يعني الجنة كنوخنا أبدا أبدا وكي أبدا أتمنى بانياني قرآن نوخنا نعم خالدين فيها أبدا رضي الله الله دنيتي قول للشرونا رضي الله عنهم الله دنيتي بمانا تنغنتوكو يقول للشروك الله دنيتي ورضوا عنه إذا إخا دنيتي تغادي بيرو براجل الله دنيتي ذلك anda ke dume worde alla nanti idume tanga ken yalli ni haral janna yimiro rena ذلك anda ke worde al fawzu yani takkade al azim akhore gani allah to do mu'minin le mun ko mani ita anke ke shura anda nazalat ke shura ke ko وقت نك نزلت بعد الهجرة بعد الهجرة نجار كتاب خشية المغرب نزلت بعد الهجرة آية نيرجع إنك كميدو كانوا كارفال نزلت بعد الهجرة سورة الهجرة نزلت بعد الهجرة نعم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير نعم لله ملك السماوات والأرض كم بطنير بنيام بطنير يمرانتنا الله مرandon do teganden do kuma hunchu milkan wa khalqan wa abidan nam kampotonyo nyam potonyo sumarantana la wama do fumbe fihinna aga kamundo ni no nga jadi malaika nu kata kie kata khasho kata sanu fofu ka kamundo ni no nga
ado hadamaremu kata dabani kata jinneni kata famu kata gidu kata yitu funde ga nyen no nga kamuke do nyen ke fofo gino nga yani yasuna ladanga marandendo takandendo koma khuna wa huwa allah ala kulli shay'in qadir allah ni reniyana nga allah ni katana nga fonchu kama fofo suntalla kanina naam بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة الأنفال سورة الأنعام دابا يمكنكم نشورا نانكيا يعني نانكيا الله دا الأنعام دابا يمكنكم كسورة نغنى تاني تومي ولا تاني نيريا سورة الأنعام كسورة أيان كفارين كما مكة أيان كفارين كما مكة مكية أيان كفارين كما مكة وآياتها أي نيجمة كنيرو تملين دو كرغو مئة 65 كما التمدين كرغو نزلت بعد الهجر أنك سورة الهجر فاليا سورة الهجر أنك كم فاليا أصحاب الهجر سمود غانكو يدي كي بيغل سكو كنا تكون الهجر كسورة أنك كسورة فاليا nanti kesora kundu agani yankana tanyere wujune malaika nyande tunci yankana nyinyenga waaw kesora tawhidi nyana no ko ngat tawhidi fo khasian kesora no ko agani yankana tanyere wujune malaika ne kenyanda sikorte ko na sikorte ay ko duani ni ngana amma sandi sin tunci seraga ta yakana bo sora ki ga kana do tanyere wujune malaika ne yanyan kadumiya maaw sora ke tawhidi nyana no ko أصل توحيد نعم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون يعني الحمد لله يعني أنا سورو كريا مني الحمد لله ما كان سورة الفاتحة سورة الأنعام سورة الكهف سورة السبع سورة الفاتحة كوي مني عند جوبا الحمد لله سورة كلا القرآن نقولها ننتي الحمد لله رب العالمين كن الدينجرو نغتي أي قرآن سورة الفاتحة أنتو كن مني الحمد لله رب العالمين كسورة غانوكونا ويريني الحمد لله رب العالمين آيانوكونا أدو سورة الجمر أدو سورة غافر الحمد لله رب العالمين ناكوكم دا تيمان كمكوا أنا جنجرونا أتيا قرانيا باني سورة الفاتحة منا باني كسورة نوكونا ويريني كان يكوا الحمد لله رب العالمين نعم باني سورة يعني الجمر أنت سورة الجمر سورة غافر إسوان كن بنميها سورة الجمر كان أكرم يعني الحمد لله رب العالمين أي الحمد لله رب العالمين أو سورة غافر خانقنا إن عتيان نعم الحمد لله تيجان الله بنا الله بنيان كوا تيجاني هذا تيجان لنا كوا الذي تنككيبه خلق السماوات والأرض أكذا كم فتنير دنيا فتنير سكا وجعل الظلمات أمنا وخلق الظلمات ولا خلق السماوات والأرض والظلمات نانيا خلق السماوات والأرض والظلمات نجالك بغيكوا نجالك بغي ولا خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات وجعل الظلمات أولا وخلق الظلمات الله عند بتنبين منتقى والنور أدو النور ما ننتهي أقدر بتنبين منها جمع أقدر النور كان مفردنا لشرفه نورو ke wurgin ka undangani quoi kina fala Allah de bitambin ka bitambin nen gede kafra kum bitambin ne mushrika kum bitambin ne nafqa kum bitambin ne ana famude bimana kafra kum de zulmatul kufri wa zulmatul shirki wa zulmatul nifaqi wa zulmatul bid'ati wa kadhalika zulmatul layl matanya Allah anda bitambin taka والنور الله عند النور خاتك أما النور قد مفرد يعني خورني جمعنا يقول خورني جمعنا أورجين تقول دعاني الله كذا كني مفرد وزال الظلمات والنور يعني النور كخدي
silama kun noro tauhidin noro mumina kun noro sunnan noro ado kiyen noro faka kira kiyen noro nyano kun kullu wajala julmati wan nura summa alladhina kafar sai kuma ni kafra utalla nan kafra utalla kitabe nan kafra utalla fare ya'diluna kunyantini won milene bi rabbihim kika mambatena kata atana mbatena kunya milene bakalla batena kata Allah kana mbatena keni mana fanan quoi mana filandi bi rabbihim ya'dilun kunyantini imeji kamando i telefoni nyokondi ni batien karana nalla di telefoni nyokondi amutu al adlu awle nyoro ya awle wonyana nyoro en quoi al adlu awle wonyana mile khakali na mile yani mana ni filani al adlu arbin khamena quoi ya'diluna namile bakalla batena katalla tanambatena wala ya'diluna nalla di telefoni nyokondi ni shubotu yani ya'diluna tawhid nya seba naam yidi nya shorakia naam هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون هو الذي الله نتوك كده خلقكم على خشوتك من طين baka dorenga amana abukum Allah da khafa ba da mata baka dorenya ya Allah kilinga bugu kede an kabu kenya ya matanya fe Allah kili kinga bugu kede an kabu kenya ya Allah do fa ba da mata baka dorenya khado kuku tun daga baka maninya ya ha matanya fe Allah da kata baka dorenga yani summa qada ajalat Allah ri kadi na chatel laga na rakutu kada nga ya ni kalle wa ajalun ado chate tana kadi kenya gani kallem palle wunjiye musamma atu integana to ko integani indahu Allah banya thumma antum sa'iquna tamtaruna khafa ke kada cikana Allah bane gan ka kunga khafa ke kada cikana kallem palle wunjiye na kai cikana yani min wahdaniyatihi wa ba'sukum khaw cikana ganga Allah bane gan ka ko khaw cikana kallem palle wunjiye kadi khaw cikana gan ka وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون ترى خدمتني وهو الله الله نتونغنا في السماوات هذا كم فتنير نخنا وفي الأرض يعني ما كنا في وفي الأرض الله نتونغنا غادي أغاني يم فتنير نخنا keni mana fana nyai kwa mana filandi wa huwa Allah Allah ni batifonga fi samawati kam potenyer noonga wal ard wa fil ardi Allah ni batifonga ngadi nyam potenyer khana onga mana ni filani kwa Allah ni tunka kebe aga kam potenyer noonga Allah ni tunka kebe aga nyam potenyer noonga keni mana fana mana filandi wa huwa Allah fi samawati Allah ni batifonga kam potenyer noonga wa fil ardi Allah ni bati fonga yani nyam potenyer noonga ya lam sirrakum Allah ay kam potenyer noonga kawa ka gundiri finintu nyam poto ko nyer noonga Allah ay kam potenyer noonga aka gundiri finintu nyam potenyer noonga wa ya lam ma la fontu taksibuna kaka kebe titra golli gelli khairi ndo bonenga Allah ya sutu fontu mo kallay soran tawhid nyat وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وما تأتيهم من آية أنك النبي عندك وفي شنترني كتيا كنا كنا القرآن كله ولا عندك وفي شنترني كتيا كنا كنا انشقاق القمر خشم بوخيه من آيات ربهم billi kaman kawa finina illa kanu an ya mawridi maganta kuma kanko ku kuresi danko iji falle ko ni kawa fini dan digari ni katila na utu qur'ane ke kundo kawa finyani kaso ke bo kenga kawa finyani hidda to wondi yo ni falle ko nya ile male ko nya siru mustamir ha yani اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعني يعرضون بمعنى واحد
نعم. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. الله أكبر. فقد كذبوا بالحق كما كانكو كقريش دانكو إذا تنون نكري إذا تنون غاراندي آجنا القرآن الكريم لما برنا جاءهم تنون غاري كتيا فسوف وجنة أنت دلنا يأتيهم أنباء ما فول غاري كتيا ما فون خبار غاري كتيا كانوا به يستهزئون إذا يتولين تاون القرآن كبيرة ما غاري كتيا أقال غارني مقبل ما غاري كتيا أخبار غارني مقبل ما غاري كتيا. ألم يروا أنباء نبأ خبارين كوا أنباء نبأ خبارين بدني زغري مهون كوا فينغال لغري مقبل ما غاري كتيا. نعم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ألم يروا يلا كما كانكم ويابا كوكويش كانكم ويابا كوكافرين ويابا كم أننغبا كم أتغنين تني في اللغة كم الخبرية أو كم الاستفهامية ما كان هذا كم استفهامية يا خلينا كم أنغبا كم خبرية يا كم الخبرية وكم الاستفهامية ناو بمون بنيكوا كم الخبرية وكم الاستفهامية. نعم. كم هذا استفهامية يعني كم أنغبا خبرية يعني كم أنغبا أهلكنا وقالكني من قبلهم يكون مكان كوريين كاني من قرن zaman dun ko nu gebe odi zaman dun ko nu gebe alaki makkan ko yen kaniya Allah farinti khairukum qarni yani khairul quruni qarni zaman dun ko nu fo sironi ngamna lido soro beni termeni zaman baya kunyam pushu zaman dun ko nu fo sirona na makkannahum kushrafolobe ogadi halaki khakum makkan ko yen kani odi daga ni marandi ni maka sogundi في الأرض نيكنونا ما فويا لم نمكن لكم ومكن مقفكن يا خكم مكان كونا سرفنا بيني غدانغي ادي غانكو شمودي غانكو شمبه بيدو فانكا بيدو نابري بيدو جما بيدو كمكا كن تككم مكا ومكا كمكا فغون كن يو ها ودي على كياده ومي تكونو مكي شمبه دو جمان دو فانكا دي نابري مالي ودي على كيا ومكن مقفكن يا خكم دانغو أودي مكناهم ما لم نمكن لكم يعني كني التفات عن الغائب إلى الخطاب نمكن لكم مكناهم كن غائبنا قال لكم كني خطابنا التفات عن الغائب إلى الخطاب نمفل فاي بقى غائبنا كتم مخاطبنا ما لم نمكن لكم. نعم. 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 وأرسلنا سماء عليهم مدرارا كن شرفنا وني وقد كمل لغا نا خيكتيا نا كمل بوجي كما مدرارا أغا بوجي ولا مدرارا أغا توكي نميا مسبوبا ومتتابعا مدرارا مسبوبا سبا يسب مسبوبا نان بوجي كتيا ولا مدرارا ورياني متتابعا أغا توكي نعم. وجعلنا الأنهار ولا لقنا ولا قولنا تجري من تحتهم قولوا غورن يوريا كا تنتني مغوري دي مغومغو يغدين كي الله كتا فأهلكناهم ندي هلكي بجنوبهم في جنوب ينغمايا ندي هلكي يغدان نبي مونغارانديا ندي هلكي يغدين كي الله نمر خانن جور ندي هلكيا. نعم. وأنشأنا من بعدهم ولنا تغندن جوبا يهلكي فلي قرنا
jamandun konuya akharina certaine ni gadi kuma odi kun karaga ni taga ikun juwala ki falle na ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. ولو نزلنا عليك كتابا وقال الكتاب ينقل كتان النبي وقال الكتاب ينقل النبي كما في قرطاس نسف كايت درون نغنا فلمسوه بأيديهم إذا درجة تيكتنا نامين تيكتنا أنتنا قول لك تيكتنا كنيام كمان تهارنا وريتنا باو anda waranya gani la ragaran kitte fonti man ta kenga khaliba fonti kimman ta kenga o kan kitabe yon kan katan kenga nabi iga daraga tikitte dunya iga de mene tikitte niya la qala alladhina kafaru wallahi kafirin yitinya in haja kefati fofo illa shiru maganta kortanyai mubinu abanganta gani ta'annutan khallan ku ta'un cabudana wa khemplandani cabudana wa inadan ado khallan ku ta'un cabudana wa tukhyanan ado fasaka ndo yaran ta'un cabudana sa fasaka ntonyani khallan ku tonyani khemplandani na'am وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. وقالوا يكون ما تنقوش غدي يكون كويس تنقوش غدي خلان كتونياني ده دندرونياني ده يتي لولا أنزل عليه ملك كما نالك من ملائكة ينقل محمد كمان أكن ملائكة ينقل كما يعني لنصدقه ودونا كذا تمونجني الله تي ولو أنزلنا ملكا وكان ملائكة ينقل لقد الأمر كبار يكيدنا نتابعنه باو ملائكة ينقل إما ران يمكن لك ولا ران لك ملائكة ينقل يكون في لاره إما ران يمكن لك أن تنتمي ملك الموت ولا كا ملائكة ينقل خالد لقد الأمر ملائكة ينقل كذا خلاص يعني لقد الأمر كبار يكيدنا نتابعنه نيمة خلينا على كنيا دبانه نعم ثم لا ينظرون ساجي ملائكة ينقل فلك جوندن تقايد جوندن تقايد نعم ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. التي ولو جعلناه ملكا فاركبه وقد خيي أغنى ملائكة وغنى ملائكة نيا لجعلناه رجلا ونيانا يغو نيا دوما نيانا يخرج نخاو كاتي ملائكة نوتي الله ملائكة نوني الله لن يخرجنا كما تنيا kama ti malaika nuna la le nyakhrunya kama ti jinne ni tunka ñu bunya ni alla gadi yexi igada malaika nu cara danga ti malaika nuna la le nyakhrunya awa o ganari fare ki nya malaika ne anan nya ya xare ken ngade ani nya no yugo ken ken ya wala labasna alayhim ma yalbisun foni nya kamini kama fumbe iga ken nya kamini ganti ni ti man ne kadi yiti ni kadi in haja illa rajulun mislukum fati fofo maganta cere ha dama dama nyaga ko xam ko ni ke nyako mo xati bawo xallan ko to nyaan ya dindaru nyaan ya dan to nyaan wala labasna alayhim ma ganti woni fa nyaka mini kama yelbi suni ga ke nyaka mini ni man ko ngo yiti in haja illa rajulun mislukum mana ken cere nyako xam ko ngata est ce Allah na xam cere ha dama dama xay ka taxay ba ani malaika nyaka ni wala tege ko tana dan ci fin nyaka mini ma ngari kala ga nyaka naam ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد استهزئ برسل من قبلك كين الله فارنكي لنتاغون يقوى ناقل انتاغون تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم تسلية na kilunta kundi na kilunta nta kundi na butemura na kelenten kundi amana igedangara ndinga ndirimme kenna maka momo amma kan kinundi o
ولقد استجاب برسل من قبلك يتولين تاغو تفار قبل أي أنجم النبي كانوا فهاق بالذين سخروا منهم ما فننقى يمم كما يمكو بيتولين تاغو تفارونا فوكيبه كانوا بي يستهزئون يتولين تاغو نجاني هلكي ينغان قتل أيانكي كما يكون فهاق ورني نزلا فهاق بهم ما فهاق بالذين سخروا منهم ما فننقى يمم كما يتولين تاغو تفاروكو يا كانوا بي يستهزئون يتولين تاغو تفاروكو أيانكي كما يو يتني فارونا من بمنا يعني فكت علينا كشفا من السماء إن كنت من الصادقين يلي تقول جانا أنت تكمل كيف كنت ناخذ لو كمان دا أغاك الخلي كمايك أغاك الخلي كمايك ما كان يعرف يعني يتني يعني أجل لنا قتنا قبل يوم الحساب تكيد يقولنا ينغان قتنا أن كنت ينقل لو كما شاد كروسين كو تنغاري با فعاقب الذين سخروا منهم ما كانوا لي يستهزئون نعم قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل محمد أنت مكان كذا قل سيران كنا سيروا في الأرض قترني النوم با كان ترني النوم باني كاي كوا في جبه ولا كاي خبار جبه ولا كاي خبار جبه مكو ثم انظر ساجي خم ثم انظروا ساجي خنم فريبا كيف كان عاقبة المكذبين شرب نيجي النبي يمون دخل فارون داراني إلا كرينا نيامو كذي هذا نترني نيجون غباني خرجنا الله إلا كرينا نيافو فسوا إلا الحلاك والدماء أنا حلاك ينباني هذا yang نقطعنا ينباني هذا نترباني أدي غانكو سمودو غانكو كونغا حلاك مغبيا خايكنا الله كيا خيرنا ما كان يعرف نعم خاطرني ينقونا شرب كتير هذا شرب كم ترى كنا نبانا كذا كونغو كذا مكة كذا فرانس أنجن كان بالواتا جلي جلنا نشأ أنجن بالواتا إذا تنانا يعني هي بريدين كان يندي أنا كي أشاي بالواتا دينكو هيبا باو أنجن تنو خشوتو بالواتا ما كنا أنجن تو بوكلا شرب كتير هذا شرب كم ترى إنتبانا نعم إلا توميا يا الله كتير نينا ترى ينقونا با إن عندك فاي شرب نكرا نبيني من دخل فارون كارن ديلا كرنا يلا كرنا مقبوريا كتير نينا عندك كم فاي با نعم قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون قل محمد